بكم على قناتي من جديد. اليوم غادي نقترح عليكم 5 ديال لي كونساي لي تري افيكاس اي سوبر براتيك pour améliorer ou pour s'améliorer dans la production écrite. دونك اول حاجه غادي نعطيها لكم اولا اول كونساي اللي غادي نعطيه لكم هو لو جور ديال ليكزامان ديالكم تقراو لو سوجي بلوزيور فوا، يعني تقراه 3 4 المرات. علاش؟ باش تفهم شنو المطلوب منك وشنو باغين منك من هذاك السوجي، لان ما خاصكش دير ان اور سوجي. اون فوا كتكون اور سوجي دونك كتعطيك النقطه اللي هي طايحه في لا برودكسيون، يعني كتجيب صفر في لا برودكسيون ايكريت، دونك كتمشي كضيع لك النقاط ديال لا برودكسيون كامله. دونك كنصحكم لو جور ديال ليفالواسيون اولا لو جور دو ليكزامان قرا بليزيور فوا لو سوجي اللي غادي يعطيوكم باش تفهم اشنو مطلوب منك واشنو هو الموضوع اللي خاصك تهضر فيه في البرودكسيون ديالك. دونك وثاني حاجه اللي غادي ننصحك بها هو ترتب الافكار ديالك ودير هيكله للنص ودير الافكار اللي هي خاصه بك، ماشي داكشي غير عشوائي ولي زيدي كل ايدي كيفاش دايره وما كاينش واحد تناسق واحد الانسجام ما بين الافكار ديالكم. دونك خاص يكون واحد الترتيب ديال لي زيدي ويكون عندك ان بلان. دونك ديجا راه كاينين بليزيور بلان اللي نقدر نديرهم لكم ان شاء الله في اون اوتر فيديو. غادي نهضر لكم على لي بلان اللي تقدروا تعتمدوا في لو جور ديال الامتحان اولا فاش كتكونوا كتقادوا لا برودكسيون ديالتكم. دونك بالنسبه فاش كتجي الوقيته ديال الكتابه ديالك اولا فاش كتجي الوقيته ديال لا ريداكسيون، دونك اول حاجه كيف ما كتعرفوا اي برودكسيون ايكريت فيها 3 ديال الحاجات اللي هما مهمين، فيها لانترودكسيون اولا المقدمه، فيها لو ديفلوبمون اولا العرض، وفيها الخاتمه اولا سكون ابل لا كونكلوزيون. بالنسبه المقدمه شنو خاصك دير فيها؟ خاصك تعرض فيها الموضوع، يعني كدير واحد التعريف بسيط ديال هذاك الموضوع اللي عطاوكم في لو سوجي، كتشرح المشكله وكتقدم المشكله اللي عندك، يعني كتشرح ولا كتعطي الشرح ديال هذاك المشكل اللي مطروح في السوجي وكتقدمها بواحد الطريقه اولا كتغوفورمولي هذاك لو سوجي اللي عندك، كدير غوفورمولاسيون. دونك دابا غادي نهضر لكم على لا برودكسيون ديالكم كيفاش تنظموها واشنو الحاجات اللي تبداو بهم اشنو الحاجات اللي تخلوهم حتى الاخر. دونك بالنسبه للانترودكسيون اولا المقدمه كيف ما كتعرفوا كتكون اون بريزونطاسيون ديال لو سوجي، يعني كدير مقدمه اولا عرض ديال الموضوع ديالك كتبريزونطيه. ابري تو اكسبوز لو بروبليم اللي عندك، كتعطي شنو هو لو بروبليم اللي كيهضروا لك عليه في داك لو سوجي. وثالث حاجه اولا في ثالث حاجه تطرق لها في لا برودكسيون ايكريت ديالك كدير لا بروبليماتيك اولا تطرح التساؤل حول هذاك الموضوع. مثلا عطاوكم تهضروا على واحد الموضوع اكس، كدير عليه واحد التساؤل علاش، باش هذاك السؤال اللي غادي يطرح في المقدمه كتحاول. دونك هذاك الموضوع كتعطي واحد لا بروبليماتيك اللي غادي تجاوب عليها في اولا تساؤل اللي غادي يكون مطروح وغادي تجاوب عليه في العرض. ثاني حاجه اللي غادي نهضر لكم عليها بالنسبه لا برودكسيون ايكريت اللي هي ديفلوبمون اولا كيف ما قلت لكم العرض. دونك في العرض اشنو كيكون عندنا؟ تتكون عندنا لا تيز اي لونتي تيز اي لا سانتيز. تقولي شنو هما هاد لي 3 اللي قلتي لنا دابا؟ شنو هي لا تيز، شنو هي لونتي تيز، واشنا هي لا سانتيز؟ دونك بالنسبه للتيز هي الاطروحه ديالك، شنو الوجهه النظر ديالك، شنو الحاجه اللي باغي تهضر عليها في هذاك الموضوع. وبالنسبه للونتي تيز تدير العكس ديال اولا النقيض ديال هذيك الفكره اللي عطيتي في الاول. ولا سانتيز كتكون فحال الملخص اولا تو سانتيتيز داكشي كامل اللي هضرتي عليه في لا برودكسيون في الاول. Après كتجي لا dernière étape اللي هي la conclusion. Donc في la conclusion tu résumes les idées ديالك وكدير par exemple une question ouverte، واحد التساؤل اللي هو مفتوح، un sujet de réflexion كتخليوه مثلا في الاخر. هذا كتبقى لو شوا ديالكم، الا بغيتو الا ما بغيتوش ماشي مشكل. دونك هاد لا question ouverte كتبقى selon votre choix اولا السؤال المفتوح. تاني حاجه غادي نهضر لكم عليها اولا تاني كونساي غادي نعطيه لكم سي دو كريي une bonne connexion entre les parties. يعني la production ديالك est composée de plusieurs parties وخاص هادوك les parties يكونوا مترابطين بيناتهم
par des connecteurs logiques اولا لا ميزون باج ديالك كتحترم لا لينيا، كتحترم بزاف ديال القواعد ديال لا ميزون باج اولا كيفاش كتكتب النص ديالك. دونك ابخي ان شاء الله غادي نشرح لكم كيفاش ديروا لا ميزون باج واشنو هما لي كونيكتور لوجيك اللي تستخدموا اولا تستعملوهم نهار ديال الامتحان وعلى حسابي كل تكست اللي غادي تغيديجي. دونك غتحاول توضع فكره واضحه ودقيقه لكل جمله او اقتراح. يعني بالنسبه للجمل اللي غادي تستخدم او غادي تستعملهم نهار ديال الامتحان تقتصر فقط على السوجي فيرب وكومبليمون، فعل فاعل والمفعول به. هذوك لي فراس كومبلكس اولا دوك الجمل اللي هما طويله ايفيتي. علاش؟ حيت قد ما طولتي الجمله قد ما كتقدر تطيح في الغلط. دونك سوجي فيرب كومبليمون دي فراز اللي هما تري سامبل وهكا كتسهل على راسك. سي جوست كيبقى خاصك هذوك لي كونيكتور باش كتربط ما بين تو كونيكت كتربط ما بين الافكار ديالك. يعني داك حبل الافكار اولا كيكون ان انشينمون دي زيدي، يكونوا لي زيدي ديالك بيان انشيني كترابط وحده مع وحده. دونك ماشي كل وحده كتبقى بوحده انديبوندونت على لوطخ، وانما كتولي وحده مع وحده كيكون ان انشينمون. ثالث حاجه نتجنب الاشياء اللي ما كتحكمش فيها خاصه نهار ديال الامتحان. يعني الحاجات اللي ما كتعرفش ليهم ايفيتي لو جور دو ليفالواسيون او لو جور ديال ليكزامان ديالك. ما كتعرفش سيدي تكونجوغي او ما كتعرفيش تكونجوغي ان فيرب في واحد لو طون مثلا اكس مثلا في لامبارفي، او ما كتعرفش تصرفو في الباسي كومبوزي ايتترا ايفيتي. نهار ديال الامتحان كتعرف تكونجوغي في لو بريزون، استخدم فقط لو بريزون. ثاني حاجه غادي نهضر لكم عليها بالنسبه لا كونجوغازيون. بزاف منكم اولا بزاف كيكونوا ما كيعرفوش لا كونكوردونس ديال لي طون، ما كيعرفش وقتاش يستخدم لامبارفي، وقتاش يدير البريزون، وقتاش يدير الباسي، وقتاش يدير الفوتور. دونك من احسن تستخدم لو بريزون باسكو ساهل وكلشي كيكون كيعرف يكونجوغي لي فيرب في لو بريزون. ومن احسن تستخدموه هو هكا كيكون لو تكست ديالكم هوموجين وكيكون مزيان، يعني لو طون كيكون مزيان. رابع حاجه اولا النقطه ما قبل الاخيره اللي غادي نهضر لكم عليها هو انك تقرا بزاف ديال المرات لو تكست ديالك فاش تسالي لا ريداكسيون. يعني منين تسالي الكتابه ديالك تقرا مره وجوج وثلاثه، هكا راه تيبانوا لك لي فوت دورتوغراف ديالك، كيبانوا لك لي زيدي اللي خاصك تزيد ولا خاصك تنقص اولا هادوك لي روتوش اللي كيكونوا في الاخر. دونك بهذه الطريقه هذه راه غادي تعرف كيفاش le fait de relire le texte que tu viens de produire راه كتعاونك بزاف في انك تيفيتي لي فوت، ايفيتي بزاف ديال الحاجات اللي غادي تضيع بهم النقاط. دونك اولا تقرا بلوزيور فوا لو تكست ديالك قبل ما تكتبو في الورقه ديالك. والنقطه الاخيره اللي غادي نهضر لكم عليها هو عندكم من لو اور سوجي، يعني عندكم ديروا موضوع اخر من غير هذاك الشيء اللي طلبوا منكم، لان هذيك ملي كدير اور سوجي دونك ديريكتومون راه كتكون عندك زيرو في لا برودكسيون ايكريت، يعني بدون نقاش. يعني لو سوجي ولا بد تحترموا. مثلا عطاوك تهضر على لو سوجي اكس وانت مشيتي هضرتي على لو سوجي واي، دونك في هذه الحاله هذه راه نيشان راه كتكون عندك نقطه ديال صفر في لا برودكسيون ايكريت. دونك كنوصيكم انكم نهار ديال الامتحان تقراو لو سوجي مزيان وتعرفوا شنو مطلوب منكم، شنو النقاط اللي خاصكم تحترموا باش هكا كتكون لا برودكسيون ديالكم مزيانه. وثاني حاجه غادي نهضر لكم عليها اللي هي لي كريتير ديفالواسيون، راه تيكونوا عندكم سو فورم دو طابلو. غنخلي لكم التصويره هنايا. دونك غادي تلقاو هاد لي كريتير ديفالواسيون لو جور ديال ليكزامان من تحت لا برودكسيون كيعطيوكم لي كريتير ديفالواسيون سو فورم دان طابلو. هادوك لي كريتير كيقولك مثلا المصحح راه غادي يشوف لي فوت دورتوغراف، غادي يشوف واش كاينه اون كوهيرونس اون كوهيزيون في لو تكست ديالك، واش بزاف ديال الحوايج. دونك اون فوا تشوف هادوك لي كريتير ديفالواسيون دونك خاصك تحترمهم في لا برودكسيون ديالك وما توقعش في الاخطاء. كونكلور وباش نختم لكم لا فيديو ديالي، دونك غادي نقول لكم لو كونساي او النصيحه كو جو فو دون. دونك سوي بيان لا كونسين، هذه اول حاجه كتبع لا كونسين اللي عطاوك. لي بيان لو سوجي، يعني ثاني حاجه تقرا لو سوجي ديالك بزاف ديال المرات باش تعرف اشنا هو لو سوجي اللي خاصك
تهضر عليه. ثالث حاجه سي qu'il faut respecter les critères d'évaluation. ورابع حاجه هو لو كونترول دو طون، يعني في النهار ديال الامتحان tu dois gérer ton temps، يعني الوقت ديالك راه خاصك تجيريه باش دوز في اريحيه الامتحان، تصاوب لي كيسيون دو كومبريهنسيون اي لي كيسيون دو لونغ، وكتبقى لها برودكسيون اكريت تكونساكري لها اسي دو طون باش تكتبها في البرويون ديالك، وابري تصححها وعاد تكتبها في الورقه اللي غادي تعطي في اخر ديال الامتحان. دونك نتمنى هاد لي كونساي هادو يكونوا فادوكم بطريقه او باخرى. دونك ان شاء الله نعطيكم موعد مع فيديو اخر اللي غادي نكمل لكم فيه ان شاء الله. دونك هذا لا بروميير فيديو ديال لا برودكسيون اكريت. دونك نتسناو الدوزيام فيديو اللي غادي نعطيكم فيها بلوس دو كونساي، وغادي نعطيكم فيها الطريقه الصحيحه والسليمه اللي غادي تعتمدوا لي تري افيكاس 100% اللي كنضمنها لكم باش لا برودكسيون ديالكم تكون مزيانه. دونك هادو هما الخطوات الاولى اللي خاصكم تحترمونها ديال الامتحان واللي مهمين بزاف. et le jour d'évaluation الا تبعتوا هاد لي كونساي هادو soyez sûr et certain que لي نوت ديالكم غادي يكونوا مزيانين. دونك السلام عليكم. ما تنساوش خليو لي في لي كومونتير شنو هما الدروس اللي تبغوا مثلا نكمل لكم، نديرهم لكم ان شاء الله في فيديوهات اخرين، شنو هما الحاجات اللي غادي تبغوا تعرفوا. دونك غادي نتقاسم معكم لو ماكسيموم ان شاء الله. وما تنساوش تشتركوا وتابوناو عندي في لاشين، ومرحبا بكم وبسلام.